التطورات اللي بتحصل في ملعب الحسن الثاني بالمملكة المغربية الشقيقة دلوقتي حرفيا بيسبق الزمن. في فيديو النهاردة هناخد جولة حصرية وعميقة داخل وخارج الاستاد عشان نتابع آخر التطورات اللي تمت على مستوى المدرجات والتشطيبات الداخلية والمحيط الخارجي للملعب بالكامل. وفي البداية الشكر الواجب لأخي عصام على التصوير المميز والأكثر من رائع لكل تفاصيل الملعب. هسيب لكم رابط قناته في صندوق الوصف، ما تنسوش تشتركوا في القناة، ولو بيعجبك محتوانا ما تنساش دعمك وتشجيعك لينا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. تابعونا. اهلا بيكم اصدقائي مرة تانية. حابب الاول ابتدي باعمال التشطيبات الداخلية بما انها عنصر جديد على عينينا داخل ملعب الحسن الثاني، ولكن قبل ما نخش في التفاصيل عاوزك تركز في اللقطة دي. فاكر لما قلتلك ان الشركة المنفذة استخدمت قطاعات جديدة من الخرسانة اللي هي القمر الخرساني وفوقيها بلاطات خفيفة الوزن علشان يكون في مساحات واسعة من الداخل بدون اعمدة وسطية، ودي شرحتها في الفيديو الماضي بالتفصيل الممل. تعالوا بقى نشوف أثرها في الداخل واللي بيتم ظهوره في منطقة قاعة المؤتمرات الصحفية اللي بتكون بمساحة واسعة من الداخل، وده قدروا يحققوه عن طريق القمر الخرساني والبلاطات خفيفة الوزن علشان تكون في مساحة واسعة بدون أعمدة في الوسط تعيق الرؤية. وطبعا لسه في بنية تحتية هيتم تعليقها في السقف اللي هتخدم على القاعة نفسها، واللي بالتأكيد هتكون مكيفة مركزيا وفيها إضاءات خافتة. وطبعا كل البنية التحتية دي هيتم دخولها من الفتحات المتواجدة في الحوائط الخرسانية اللي أمامكم، وبعدها يتم عمل السقف المعلق علشان يداري وراه كل البنية التحتية اللي هتتعلق في السقف. وبمناسبة الأعمال الخاصة بالبنية التحتية واللي اتكلمنا عنها منذ قليل، هل هي ابتدت بالفعل أم لا؟ بناء على المعطيات يا صديقي هي ابتدت بالفعل في نفس تزامن أعمال التشطيبات، وده بنشوفه في التشوينات اللي بتتم والضغطات الألومنيوم الخاصة بالمكيفات المركزية وشفط الروايح من دورات المياه، بالإضافة أيضا للتشوينات الخاصة بخراطيم الكهرباء اللي بيتم دفنها داخل الحوائط المعمارية واللي بيتم أيضا تركيبها على الحوائط كما امام حضراتكم. ومش كده وبس، بالاضافه كمان انه بيتم تركيب التريهات الخاصه بنقل الكهرباء واللي بيتم تعليقها في السقف علشان تنقل الكهرباء من فراغ لفراغ. يعني كل الاعمال الكهربيه والميكانيكيه والمعماريه واعمال المدنيه المتمثله في اعمال الخرسانات كلها شغاله في وقت واحد ما شاء الله. اتكلمنا قبل كده عن الفواصل الإنشائية وقلنا إن الملعب منفصل عن بعض في 8 قطاعات مختلفة، وده بيظهر طبعا في حامل المدرجات والأعمدة الحاملة ليه المفصولين بشكل واضح جدا. ومش كده وبس، الفصل كمان واصل لعمق الملعب، وده بيظهر أيضا في الأعمدة الداخلية وكمان الأرضية الخاصة بالبلاطات الأسقف. بالإضافة أيضا إن الفصل نفسه أيضا متواجد في الحوائط المعمارية اللي بيتم عملها في الداخل علشان تكون كل قطاع ليه الحائط الخاص بيه. الجزئية اللي جاية دي هنذكرها علشان المهتمين بالتفاصيل الإنشائية فقط، ممكن ما تهمكش ولكن لازم نقولها للاستفادة العامة. بنشوف في التقسيمات المعمارية الداخلية اللي هي بالطوب الأسمنتي إنه بيكون متداخل معاها أعمدة بشكل رأسي وقمر بشكل أفقي ومعمولين من الخرسانة المسلحة. في التقسيمات المعمارية القطاعات الخرسانية ليها مسميات أخرى زي بوست أو شمعة، والكاميرا الرابطة بنقول عليها بوند بيم، والهدف منهم هنا انه يربط الحوائط المعمارية ببعض علشان تكون مقاومة وقت الزلازل علشان ما تنهارش بسهولة، لانها بتكون ضعيفة جدا لان ما بيكونش بداخلها حديد تسليح. يعني لو قدر الله حصل زلزال المباني دي هيحصل لها شروخ مائلة بزاوية 45 درجة وممكن تنهار، واللي بيقاوم النقطة دي هي البوست او الشمعة والبوند بيم اللي هي القمر والاعمدة. ولو وصلت معايا للمرحلة دي يا صديقي ما تبخلش عليا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. ونروح للمدرجات الشمالية والجنوبية، سواء المدرج التاني العلوي أو التالت اللي لسه هيتم عمله في الفترة القادمة. أحد أصدقائنا كان بيسألنا ليه مفيش فتحات لدخول الجمهور على المدرج زي مثلا ملعب الأمير مولاي عبد الله.
التصميم هنا مختلف شوية في الشمال والجنوب. تعالوا ناخدها واحدة واحدة علشان تقدر تعرف الجمهور هينزل ازاي على المدرجات العملاقة. اولا الجمهور علشان يقدر يطلع على المدرجات العلوية فهيكون طريقه من الابراج الخرسانية العملاقة المتواجدة في محيط الملعب بالكامل، سواء عن طريق المصاعد الكهربائية او سلالم الجمهور العادية. وبعد كده هيطلع من الفتحات المتواجدة امام حضراتكم في الابراج الخرسانية. طيب هل هيتم صب خرسانات ما بين الابراج وبعض علشان الجمهور يقدر يمشي؟ في الحقيقة مش هيتم صب خرسانة. امال ازاي الجمهور هيقدر يخش على المدرجات؟ عن طريق بلاطات الهلوكور اللي شرحتها لكم المرة اللي فاتت. هيتم وضعها ما بين الابراج وبعض على شفة بسيطة جدا او جزئية صغيرة اسمها الليدج، بيتم وضع عليها من الاعلى البلاطات الهلوكور، وبعد كده يمشي عليها الجمهور من الاعلى علشان يقدر يوصل للمدرجات. وبعد ما يوصل للبلاطة الخرسانية اللي هي كانت في الاساس عبارة عن بلاطات مرصوصة جنب بعض، يقدر ينزل على المدرج من الاعلى للاسفل، والعكس لما يجي يغادر المدرجات. يعني مش هيكون في فتحات هنا تشوه المنظر، وده طبعا هيكون افضل بكتير للجمهور وراحة ليه. ولكن المدرج الثالث العلوي هيكون مختلف في المداخل بتاعته عن المدرج الارضي والمدرج الثاني العلوي، واللي هيكون فيه فتحات على اليمين واليسار وفي المنتصف من الاعلى، ودي هتكون عبر سلالم خلف المدرج الثالث العلوي، يعني علشان توصل الجمهور للمنطقة العلوية. وده اللي هيكون متواجد ايضا في الشمال والجنوب صورة طبق الاصل. اما طبعا عن المنطقة الشرقية والغربية فاللي هيكون فيهم مدرجين في الوسط بشكل عملاق، وده اللي ظهر طبعا في النموذج ثلاثي الابعاد اللي ظهر مؤخرا لملعب الحسن الثاني، واللي هيكون طبعا في متوسطه في الجهة الغربية مخصص للميديا او الصحافة والاعلام. اما الدرجة التانية المميزة في الجهة الشرقية فهتكون خاصة بالجمهور العادي، واللي هيتخللهم ايضا مداخل للجمهور بشكل واضح جدا. نقدر نقول نفس اللي تم عمله في ملعب الامير مولاي عبد الله بمدينة الرباط. باقي الأعمال الاعتيادية الجارية في الملعب واللي شغالة بشكل مستمر، وهو تركيب المدرجات الخرسانية وصب الخرسانة الخاصة بالأسقف خلف المدرجات للطوابق المتعددة، بالإضافة كمان لاستكمال باقي الأبراج الخرسانية وصب بداخلها سلالم الجمهور. وإن شاء الله في فيديو قادم هنتكلم عن باقي المنشآت الرياضية اللي بيتم إنشائها داخل المملكة المغربية اللي متواجدة في الدار البيضاء وأكادير وفاس، الملاعب صغيرة الحجم. لو حابب نعمل دوت اكتب لنا في التعليقات. ولنا اصدقائي تكون خلصت تفاصيلنا مع ملعب الحسن الثاني بالمملكة المغربية الشقيقة. ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. شكرا لمتابعتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.